أهلا بكم مشاهدينا في نشرة الظهيرة من بيروت. ننتقل وإياكم إلى العناوين وفيها: باسيل يمنح الجنسية اللبنانية ولكن انتحار جماعي في مخيمات لبنان والسبب. قال وزير الخارجية اللبناني جبران باسيل إن المرأة اللبنانية يحق لها إعطاء أبنائها الجنسية باستثناء من تزوجت من فلسطيني أو سوري. فبدنا نعرف إنه لبنان تنحافظ عليه بده استثناءات. فينا نقول بنعطي الجنسية إلا للي حامل الجنسية الفلسطينية والسورية، لأنه بلدنا رح يبطل فيه لبنانيين. هذا وشهدت مخيمات لبنان حالات انتحار جماعي للاجئين الفلسطينيين بعد سماعهم تصريحات الوزير باسيل. والآن ننتقل إلى البث المباشر لمواكبة الحدث في مخيم البداوي. نحن الآن نقف أمام مستشفى الهلال الأحمر الفلسطيني في مخيم بداوي شمال لبنان، نعاين بالصوت والصورة وصول جثامين المنتحرين داخل المخيم بعد سماعهم تصريحات جبران باسيل، والتي قال فيها أننا لن نعطي الجنسية اللبنانية لأكثر من 400 ألف فلسطيني داخل لبنان، ما أدى إلى حالات انتحار جماعي داخل المخيم. نعم، ونحن الآن نسمع صوت إسعافات، على ما يبدو أن هناك أحد المنتحرين قد وصل إلينا الآن. نعم، هل لديك معلومات كيف قام بالانتحار هذا الشاب؟ بعد سماع تصريحات جبران باسيل. بعد سماع تصريحات جبران باسيل، نعم، يبدو أن هناك هذا المنتحر قد تناول أكثر من 15 حبة تحميل من عيار 500. كان معكم مهيب موعد من داخل مخيم البداوي. شكرا لك مراسلنا على الأرض مهيب موعد. والآن معنا المحلل في الشؤون المخيماتية أبو ليمار ليتحدث عن قضية الوزير جبران باسيل. تفضل. إنك تكون دبلوماسي وسياسي ومسؤول ومضلل ومحرف ومزيف للحقائق، يعني حصرا عم تحكي عن وزير الخارجية اللبناني جبران باسيل. مش فاهم وجهة نظرك. فيش مناسبة ولا احتفال ولا منبر بتطلع عليه إلا بتحكي عن رفضك للتوطين، وكأنك عم بتصور للمجتمع إنه الفلسطيني ليل نهار بطالب بأخذ الجنسية اللبنانية، مع إنه جميع السياسيين بلبنان بيعرفوا إنه شعبنا متمسك بأرضه ومستحيل يتخلى عن جنسيته وما بده توطين. انت لما تطرح موضوع الجنسية والتوطين بكون مقصدك تضليل المطلب الأساسي اللي هو إعطانا أبسط حقوقنا المدنية والاجتماعية والإنسانية اللي أي قانون بالعالم بقرها. صدقا ما ظلمك اللي وصفك بالعنصري. يا زلمة، كيف ظابطة معك اللبنانية اللي بتتزوج من صومالي وسوداني وأفغانستاني بحق لها تعطي أولادها الجنسية، لكن اللي بتتزوج من فلسطيني ممنوع؟ انت بهي الطريقة عنصري اتجاه اللبناني قبل الفلسطيني. يعني بأي مسوغ قانوني أو أخلاقي تعمل هيك؟ يا زلمة أقسم بالله ما بدنا الجنسية، بس ليش حرمني من مزاولة 72 مهنة؟ ليش ممنوع أكون محامي أترافع بالمحاكم ومهندس مسجل بالنقابة؟ وليش لما أشتغل طبيب بأحد المشافي وأتقاعد ما بطلع لي تعويض؟ يا زلمة ليش إذا شقيت وتعبت وجمعت مصاري ورحت أشتري شقة ممنوع أتملكها؟ بكفيش الدنيا كلها علينا؟ بكفيش ما حدا بحبنا؟ بكفيش ما في حدا مرحب فينا؟ لا الدول العربية ولا الأوروبية ولا حتى عالم الجن قابل فينا؟ بكفيش الأونروا نازل تقليصات ليل نهار وكل شهرين تطلع لنا بقرار؟ بكفيش مخيم نهر البارد اللي بعد 10 سنين من دماره مات عمار منه يا دوب 25%؟ بكفيش اني محروم اسافر على الدول العربية واشتغل بكرامة؟ بكفيش انه العدو الاسرائيلي محتل ارضي وبقتل بشعبي وبعربد بمقدساتي؟ يا زلمة اعتقنا، يا زلمة لك بعرض خواتك اعتقنا، اطلع من راسنا. يعني معقول إننا عايشين بلبنان 70 سنة ولليوم مش قادرين ناخذ حقوقنا المدنية؟ مع انك انت وكل السياسيين بلبنان بتعرفوا انه الفلسطيني مفضل عليكم. لأنه لما تهجر من دياره على ايدين العصابات الصهيونية عام 48 ودخل على لبنان جاب معاه 85 مليون ليرة لبناني، بينما كان في خزينة الدولة 5 ملايين بس. لأنه الفلسطينيين اللي موجودين بدول الخليج فقط
بيحولوا لأهلهم أكثر من نصف مليار دولار سنويا على لبنان، لأنه لبنان ما ازدهر وصار فيه اقتصاد وحياة إلا بعد دخول الفلسطيني عليه عام 48. والله احنا شعب عريق، كان عندنا أنهار وأراضي وموانئ وسكن وذهب وفضة وآثار وتاريخ ودين وثقافة وأدب وعلماء، وما كنا محتاجين نطالبك لا إلك ولا لغيرك بحقوقنا المدنية. لكن انجبرنا نيجي على لبنان، والله انجبرنا. شو طالع بإيدنا كان وقتها؟ قسما بالله مجبورين. مشاهدينا الكرام، شكرا على حسن المتابعة والسلام عليكم. تنسوش تعملوا شير.